بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان، ترى اليوم موقف اللي سواه وياي علي خلف الذايدي يعني موقف مو هين ابد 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 ابد، ما صاير. يعني انا ما شايفه بالعراق كله، بالعراق يمكن ما قليل صاير، قليل. العراق هم اهل غيره واهل نخوه، بس انتم سبقتونا، انتم اهل الغيرة وانتم اهل النخوه وانتم ها. علي اليوم موقفه وياي، عمي اجيت انا معتمد اجيب معتمرين لبيت الله، وضيعت الجنطه مالتي بيها 4500 دولار وبيها مستمسكات مال السفر مال المعتمرين، ونسيتها يمه بالموبايلات اللي بجديده عرعر، وجيت وجزيت حوالي 50 كيلو، جزينا عرعر و50 كيلو وتذكرتها، وما ماكو يعني اغمى علي الا شوية. فاجيت وجيت لقيت علي بالمفرزه، وجابنا علي منك وقال لي اطمئن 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 يا اخي، والله حتى اذا ما اعطوك، اذا ما لقيتني انا اعطيك اياه من جيبي، يقول انا اعطيك اياه. عمي علي اسال من الله، اسال من الله بان يستر عليه ويرزقه وعلى عائلته وعلى والده، ان شاء الله يعطي صحة وعافيه والدته، وان شاء الله الله يستر عليهم ويرزقهم ويكثر خيرهم ان شاء الله بحق محمد. اخوان، عمي علي كذب مثله، علي انسان غيور، علي انسان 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 والله. هسه يقول انا فرحان فرحان، لقيتوها وانا اللي سعيت بيها، وانا اللي نقلتكم بسيارتي، وانا اللي والله يعني ما احنا نعجز عن الوصف ونعجز عن الشكر، ونشكركم اهل السعودية، نشكركم، نشكر ان شاء الله الله يطول بعمر الملك ويطول بعمر الامير ولي العهد ان شاء الله الامير محمد بن سلمان، ان شاء الله ان شاء الله الله يجعل هذا البلد امان اكثر واكثر ان شاء الله، وما تشوفون شر طول ما دامت المملكة موجودة ان شاء الله. ان شاء الله خيمة على عربتكم ان شاء الله، ان شاء الله. الله يسلمكم، في امان الله، وان شاء الله نشوفكم كل سعادة وكل خير، في امان الله، في امان الله.